Аллахьэу гукӏэгъу зыхэлъым ыцӏэкӏэ тыублэн. أعزائي الطلاب، نبدأ الآن بدرس جديد وحرف جديد. الحرف الجديد هو حرف تش، حرف التش، الشين المشددة تش، أو أقرب إلى أن يكون حرف التاء مع الشين تش، تش، حرف تش. الحرف تش طبعا له حرف مطبعي كبير وحرف مطبعي صغير وحرف كتابي كبير وحرف كتابي صغير. على اليسار في كلمة أبتش. أبتش معناته بلور. أبتش زجاج، أبتش زجاج. تحته في تشم، تشم بقرة، تشم بقرة، تشم بقرة. اللي تحته بتشن معزاية، بتشن معزاية، بتشن معزاية. تشزو، تشزو بالدور، تشزو دور، سي تشزو دوري، وي تشزو دورك. إذن تشزو دور، تشزو دور. تشزو، تشزو بالدور، بالدور أو دوريا، بالدور أو بالدوريا. تششرة، تششرة اسم، اسم علم. تششرة، تششرة. بعدين كمان تششتغ، تششتغ، تششتغ اسم علم كمان، اسم بني آدم. تششتغ مثل ما تقول شمس الليل، يعني تششتغ. أيوة. اللي بعده تشتاو، تشتاو، تشتاو اسم قبيلة شركسية عريقة ومحاربة من الدرجة الممتازة، حتى قالوا لهم تشتاو. تشتاو ضارب بالسيف، تشتاو الذي يضرب بالسيف أو ضارب بالسيف، المقاتل تشتاو. تشش ليل، اللي تحته تشش ليل، تشش ليل. النص: تشم خمرة بتشن خمرة. تشم بقرة، تشم بقرة أو تشم بقرة. والخاء جمع، والميم يعطي لحرف الفعل المتعدي، والراء للتعريف. تشم خمرة البقرات، بتشن خمرة والمعز، والمعز بالجمع طبعا، المعز معزاية جمع معز. بتشن خمرة، تشم خمرة، بتشن خمرة البقرات والمعزايات مثل ما تقول يعني، والمعز. تا تشمشرة بتشنشرة تي. تا نحن، خاصتنا أو نحن، تا نحن. تشميش تشم بقرة، حط لها ياء وشين بصير ثلاثة، ثلاث بقرات، والراء حرف عطف. تشميشرة ثلاث بقرات، و بتشنيشرة ثلاث معزايات. تي عندنا، تي، تي خاصتنا، أ يملك، تي إذا ملكنا عندنا. ت تشمشرة، تشمشرة، بتشنيشرة تي. بتشن، بتشن، بتشن معزاية، بتشن معزاية، بتشنيش ثلاث معزايات، والراء حرف عطف يلحق المعطوف عليه أيضا. تي نملك. ܟܬܘܪܐ، ܓܢܒܓܪܐ، ܟܡܟܪ ܐܐܓ، ܟܡܟܪ ܐܐܓ. ܟܬܘ طبعا اسم علم بصير اسم فرد، وكتاو بصير اسم قبيلة، وكتاو بصير كمان ضارب بالصيف، ضارب بالسيف. كاتا سيف، وضرب كتاو ضارب بالسيف أي مقاتل يعني. كتاورة، جانباغرة، كم خر، كم بقرة، خ للجمع، الأر للتعريف، كم خر، كم خر، آغ، معنى آغ، كم خر البقرات، آغ يقتنون أو يربون، آ للجمع، أ، اغ يمسك، آغ يمسكون أي يقتنون يربون، آغ. آخم، آخم، آ ضمير الشخص الثالث في حالة الجمع. آخم، والخاء جمع، والميم كمان جمع تاني. كزو، كزو، كمخر، آغاشخخ. آخم هؤلاء، آخم هؤلاء، كزو فاصلة كزو. الدور دوريا، الدور ودوريا مثل ما تقول باللغة العربية. كمخر آغاشخة، كمخر آغاشخة، يطعمون البقرات. كم بقرة، كمخر البقرات، آغاشخة، آ هم، آ هم، غ جعل، شخ يأكل، أكل، والخيط الثاني جمع، أغاشخخ يطعمونهم، يطعمونها، ما هم لا يطعمونها، يعني آخم هؤلاء يطعمون دوريا، يطعمون البقرات بالدور، كل واحد حسب دوره. في نص ثاني تحته كم، كم صورة بقرة وتحته كم بقرة، كم بقرة. كشتغة كن خميناء أتريغة. كشتغة، كشتغة اسم علم. بشن خم، بشن معزاية، خ جمع، والميم شن خم كمان، مشان المتعدي، الفعل المتعدي. إناء، إناء، ناء، إنا، ناء، ناء يعني عينه، ناء اعتناءه به، إناء ينتبه إلى، وهو مأخوذة من كلمة عين، يعني ناء، ناء ترغت، يعني عم بخلون، عم بدير بالهم عليهم تحت ناظرهم مثل قول، أو يعتنون بهم. أترغت، آ جمع، ترغت يبقي عليهم، يبقيه عليهم، يعني عم بخليهم تحت أنظاره دائما. أترغت، أترغت. قغاغي اسم البنت قغاغ، والياء أيضا قغاغي، وقغاغ أيضا بشنخر، بشن معزاية، بشنخ معزايات، الأر الطار، يغاشخو، يغاشخو، يشخ. شوف، ا ضمير هو العائدة للبنت، غ جعل، شخ يطعم، خو أيضا، يغاشخو قخج. أحيانا يصدف أن تطعمهم هذه الفتاة. هذا الترجمة باللغة العربية. къэгъагъи пчэнхэр ыгъашхэу къыхэкӏы. أحيانا يصدف إنه البنت عم تطعمي المعزايات. منعيد هالجملة، شوية تقيلة. قغاغي، قغاغة اسم البنت، والياء أيضا قغاغي بچنخر، بچن معزاية، الخاء والآر للجمع، يغاشخو، يغاشخ، يطعم، يغاشخو، يغاشخو، قخج، أحيانا يصدف أن تطعمهم، يغاشخو، قخج، تطعمهم أحيانا. تحت في مربعات فيها حروف، يعني ممكن تركب منهم كلمات، من المستطيلين بتضيفين لبعضهم بتركب كلمات. نحن بنقرأ المربعات و أو وي، بعدين تش، تش معناته طحال، تش طحال، ما في داعي تكتبوها لأنه شو اسمه. أما تش واللي بعده تو بصير تشتو، هر، قطة. شوف تش كمان، المستطيل تشت بصير دجاج. تش بعده م بصير تشم، بقرة. تش وت، تشت، تشت معناته تشت، السيف. تشت السيف، بينكتب تشت لمن بيكون مع كلمة تانية. تشت، تشت. بعدين تش وآخر مستطيل رز، تشرز معناته بالي أو معناته كرز. يعني لسه بيقولوا كلمة تشرز عالمية، الأتراك بيستعملوه والشراكس كمان بيستعملوه. بالي بيقولوا بالي، ولكن تشرز بيعرفوه بشكل أفضل، الشراكس اللي بالقوقاز. إذن أعزائي الطلاب، انتهينا من الدرس، بنعيد الدرس من أول وجديد. أرجو الانتباه. الحرف أو عنوان الدرس حرف تش، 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 تش لحالة، طحال، تش طحال، ما بتلزمكم هلا. بعدين أبش، أبش بلور زجاج، أبش بلور زجاج. تشم بقرة، تشم بقرة. بشن معزاية. تشزو دور، تشزو دور. سي تشزو دوري، وي تشزو دورك، تي تشزو دورنا. تشزوو، انتبهوا هون، زاد الواو المفتوحة. تشزوو دوريا أو بالدور، دوريا تعاقب العمل بالدور أو بدوريا. تششرة، تششرة بده يكون اسم علم، تششرة اسم علم، أو ممكن يكون تششرة في الليالي بجمال، ولكن هون المقصود عنه في العمل، اسم علم. تششتغ، تششتغ اسم علم كمان. تشتاو اسم قبيلة شركسية معروفة، وتشتاو اسم علم، وتشتاو معناته الضارب بالسيف. تشتاو الضارب بالسيف. تشش ليل، تشش ليل. تشم خمرة، تشن خمرة. عنوان الدرس: تشم خمرة، بتشن خمرة، البقرات والمعزايات. تشم خمرة، بتشن خمرة. تا تشميشرة، بتشنيشرة تي. نحن، تصور، شوفوا التراكيب. نحن بنقول، بيجي الفعل بعد المفعول به، يعني باللغة الشركسية. نحن ثلاث بقرات وثلاث معزايات نملك. هاي الترجمة الحرفية هيك. نحن ثلاث بقرات وثلاث معزايات نملك. ت تشمشر تشنشر تي. تشتاورة جام باغرة. طبعا اثنيناتهم هدول اسماء علم. تشتاورة جباغرة جباغرة. تشمخر آغ، تشمخر آغ، يعني يقتنون البقرات أو يعتنون بالأبقار. آغ يمسكون. تشمخر يعني بما أن البقرات أكبر حجم، الأولاد هن اللي عم بيديروا بالهم عليهم. آغ يمسكون، يقتنون، أو عم بيديروا بالهم على البقرات. آخم تشزو تشزو تشمخر آغاشخخ. آخم هؤلاء، هؤلاء للجمع. تشزو تشزو بالدور أو دوريا. تشمخر آغاشخ يطعمون البقرات، يطعمون البقرات. تحت على اليسار في عنوان تشمه، تشمه صورة بقرة فوقها تشمه. تششتغ تشنخم ينقع. طبعا تششتغ شمس الليل بده يكون اسم بنت. تششتغ بما أنه المعز أخف سئلة وأضعف من البقرة، البنات بتعتني بالمعزايات. تششتغ بتشنخم نقع أترغت. قغاغي، البنت الثانية اسمها قغاغ، بتشنخر يغاشككو قخاجخ. والثانية اللي اسمها قغاغ أحيانا، أحيانا تطعم المعزايات، تطعم المعزايات. هون في المستطيلات تحت فيها حروف و، تش، تو، ت، م، ت، رز. هدول الكلمات بتحسن بتركبوا منها المستطيلات كلمات إلى معاني باللغة الشركسية. الآن ننتقل إلى كلمات الدرس وقواعد الدرس. كلمات الدرس، أول كلمة أبتش، أبتش زجاج، بلور، أبتش، أبتش زجاج. تشم بقرة، تشم بقرة. بتشن ماعز، بتشن ماعز. تشزو دور، تشزو دور، تشزو دور. تشش ليل، تشش ليل. شخ، شخ كل، فعل أمر، شخ كل. يغاشك يطعم. انتبهوا، أنا عم حط مصادر الكلام، أسهل لكم بالحفظ وأحسن لكم. ج، ج معناته انمو، فعل أمر. ج اظهر، ابدو. قخج يظهر أحيانا، يبدو من، يظهر. ج إذن فعل أمر، انمو، اظهر. ايوه. قخج يحدث أحيانا. ها ها. شوف الج هون كيف بتعطي المعنى. قاف الق اتجاه الفعل، خ من شيء ضمن شيء، ج يعني يحدث أحيانا، يظهر أحيانا. تشت، تشت دجاج، تشت دجاج، تشت دجاج. تشتاو ضارب بالسيف، تشتاو ضارب بالسيف، أو اسم قبيلة تشتاو، أو اسم علم، اسم فرد تشتاو، بصير اسم علم، اسم فرد تشتاو. من عيد كلمات الدرس أعزائي الطلاب. أبتش زجاج بلور. Çem بقرة، چن ماعز، چزو دور، چزو دور، چش ليل، چش ليل، شخ كل فعل أمر، شخ كل فعل أمر، ج كمان فعل أمر، انمو، اظهر، ابدو. أها، قخج يحدث أحيانا. أها، قخج يصدف أحيانا، يحدث أحيانا. ج انمو، خج ينمو من، يظهر من، قخج أحيانا يبدو. أها، قخج. شت، شت دجاج، شت دجاج. چتاو، چتاو اسم قبيلة أو ضارب بالسيف أو اسم علم، اسم فرد. چتاو، چتاو. هلأ بنجي على القواعد الدرس. قواعد الدرس هو نفس القواعد الدرس السابق، راح نعيدها ونشرحها مرة ثانية. Пкъыгъуацӏэхэр, аха, пкъыгъуацӏэхэр тӏо гощыгъэх. Унае пкъыгъуацӏэхэмрэ къызэрыкӏорэ, къызэрыкӏо, пкъыгъуацӏэ унаехэмрэ къызэрыкӏо пкъыгъуацӏэхэмрэ. Пкъыгъуацӏэ къызэрыкӏохэмрэ. Аха, الأسماء يقسم إلى قسمين: الأسماء الخاصة والأسماء العادية. الأسماء الخاصة هو أسماء الأشياء مثل طاولة، قلم، حيط، سقف، بيت، كذا. أما الأسماء الخاصة هو أسماء الأعلام، أسماء المدن، أسماء القارات، وأسماء البحار والأنهار، وحتى الحيوانات إذا بتحط له اسم خاص فيه بصير عنده اسم خاص. هدول بسموهم الأسماء الخاصة. أو أما пкъыгъуацӏэ къызэрыкӏуэхэр، يعني الأسماء العادية. الأسماء الخاصة بدك تبدأ كتابتهم بأحرف كبيرة، بأحرف كبيرة. مثلا مدينة دمشق بدك تحط بردة، بدك تحط قاسيون، موسكو، مايكوب، نالشك، بدك تبدأ بحرف كبير. أما لما بدك تكتب مدينة، نهر، بدون اسم، ما بدها حرف كبير، بدك تكتبها كتابة عادية. أكثرية الأسماء المسمات للأشياء أسماء عادية أكيد. مثلا كوتس، قمح، تخل، كتاب، بسخ، بسخوة، نهر، ح، كلب أو شعير، ت، ت، سن أو حبة. هدول أسماء عادية، ما في داعي نحط نكتبها نبدأ فيها بحرف كبير. أما الأسماء الخاصة بدنا نبدأ فيها حرف كبير. بدك تخاطب حدا تكتب له، مثلا بدك تكتب له سليمان، مثلا بدك تحط السين حرف كبير، فتحية بدك تحط الفي بحرف كبير. هدول أسماء خاصة. أعزائي الطلاب، إلى هنا ننتهي من هذا الدرس، ونتمنى لكم أن تستوعبوا هذه الدروس وتستفيدوا منها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.